ولا شوية، ولا شوية. اليوم بنات ليلة العاشر، أنا ما قدرت أروح لأهلي طبعا. البيتش اللي شفتني الفيديو السابق إنه أنا بدي أروح لأهلي، بس صارت ظروف وما رحت، فسويت شامية ويم أهلي سويت توزيعات، كيك وعصاير، وخليتهم يودوها المكان اللي راح يحجن بيه النسوان. زين، والشموع هم نفس الشي باقيات يم أهلي، اشتريتهن من هناك توصيل شموع 72 شمعة، وقلت لهن هناك أنا وصيت بنت خالي هي تفتح لي إياهن، فالحمد لله والشكر. فاللي أقدر عليه أنا بالبيت هنا سويته، جبت هذن الشياسة زين حتى أشيسهن، أسوي هسه راح أحط، شوفن هنا حضرت القدر حتى شنو أبدي أشتغل، ويتقبل الله منا ومنكم. وأهم شي بهاي الأيام وهذا اليوم بالخصوص الأطفال، حتى أني أهم شي بالقرايات أو أي وقت حتى بالمواكب أركز على الجهال. ليش؟ لأن الجاهل هاي تظل براسه ما تروح هاي الشغلات. زين، فأني هدا بطل أقول زين، صايرة هواي أقول زين. يلا اللهم صل على محمد. صارت كلش هواي، يمكن يصير أكثر من 100 كيس. راح أسويهن هسه وجبات وأشيسهن، ولا ننسى نخلي الملح. طبعا بنات أنا راح أخلي دهن شوية عليها وأسويها حتى من هذا أحط أكو دهن، ملح صاير عليها، إيش ملح هاي، لأن هاي الصغار والكبار راح ياكلوها ولهم أني. وراح نصها ألونها بنات. طبعا أنا حاطتها على نار كلش هادئة بقى ما التهدير، حتى شنو تتقرمش، ما لكم علاقة، صح الدهن هواي بس معليش الأمور تحت السيطرة. كم يطبخ؟ وهاي أول وجبة طلعت، اللهم صل. يا بنات جهزت نص وهذا، وبعد ما شاء الله هواي. باعن بنات، طبعا هذا بقيته الي ما حطيته لان بذني، وهذا خليته هيك كله نظيف هيك. ما بي اي وساخة، يعني مالت هاي زيادة. بعد ذني ضوجة ما يطقطقن، فما خليته، خليته نظيف. يلا، هسه سيف يجي يطلعني انا اوزعهم. أول مرة ناكل مية من المواكب، كم لفة فلافل. بالعافية بالسيف. بنات، دزي سيف على لفة ثانية. اجي اجي اجي. بنات، علق الشمعة مال جمرة العباس، فهاي مات، هاي مات، بعد وين القاها؟ زين، هاي مالتي وهاي مال سيف، علقها، علقت واحدة ثانية، هاي سيف علقها هسه. بنات، هاي الشمعة الثانية بيها زوايد مختفيات، ما أعرف ليش، لا منا لا منا، بس هاي عنونة بقى. بنات، ولا شوية، ولا شوية، تمام، ماكو. وهذا نفس الشي. نشوف شمعة السيوف وش تطلع لنا. عظم الله لكم الأجر ولنا، وكل واحد لبى نداء. بقى اليوم الجو كئيب، سبحان الله. والله بنات، تحس ان الجو خنقة، يعني الجو حزين. زين، ما أعرف، الله يتقبل منكم ومنا صالح الأعمال يا رب. طبعا ليلة العاشر اليوم راح اسوي لها شمعة هنا. ايش حضرتها؟ حتى تشوف. طلعهن برا يم الباب، حطها. خذهن برا. مسافة 4. أنا بحط يم الباب. بستر الخير سلم العائلة. طف الوسط مال الغرف.